الصوت دوت بينظف التليفون من اي تراب، من اي ميه، من اي حاجه بتحصل على التليفون بتخلي صوته يبقى ضعيف. من الاخر بيعللك صوت التليفون ويشيلك كل التراب والغبار من التليفون. ازاي تجيب الصوت دوت؟ هتخش على اي متصفح وهتكتب موقع عرب نت، وفي البحث هتكتب كلمه معزز، هتلاقي التطبيق اللي انت شايفه دلوقتي حالا ده فيه اصوات كتيره جدا زي اللي انت سمعتها بتظبط لك التليفون، وحرفيا بيشيلك التراب ويعللك كمان صوت التليفون. اعمل حفظ وشير الفيديو ده لو انت محتاج ان صوت التليفون بتاعك يعلى عن الصوت الطبيعي.